نسرين عندها مشكل كبير برشا مقلقها au niveau de la poitrine. هاك علاش هزيناها الدكتور بلتي باش يلقى لنا الحل. Madame Nesserine, candidate elle s'est présentée au cabinet pour un problème d'hypoplasie mammaire où elle désire une augmentation tout en restant dans le naturel. Avant كان عندي un problème de ma poitrine و franchement كنت ديما نخمم فيها الحكايه برشا فانت كنت كل مره نلمد الفلوس يتصرفوا في الاخر كي جيت لهنا عند دكتور بلتي وقال لي اللي هو بوسيبل اللي انا باش نعمل اوغمونتاسيون ماميغ فرحت على الاخر وفرحانه وان شاء الله يا ربي تكمل الحكايه. Donc la demande نتاعها elle est raisonnable. On l'a examiné, on lui a demandé les examens complémentaires, les bilans sanguins, l'échographie mammaire, où on se propose de faire une augmentation mammaire tout en restant dans un résultat très naturel. باش يتنجم تلبس حوايجها بالكدا لي في لو مايو دو بان لي سوفيتمون اكسيتيرا. جي ان بروبليم ديما كل ما نمشي ناخذ غوب ولا فما انواع نتاع دي بول نورمالمون تكون عندي هكا برشا انواع نتاع روب ومراول ديما عندي فيهم ان مانك دو فوليوم اي سيرتو كي قست الروبه نتاع المارياج نتاعي عرفت لي فما مشكله في الفوليوم نتاع البواترين نتاعي. ان فيت كيما نعرفوا صدر هو الانوثه هو الامومه دونك elle va retrouver sa féminité et elle va avoir beaucoup plus confiance en elle dans sa démarche journalière mais aussi dans sa façon de s'habiller, dans sa façon même de marcher. Où on a décidé donc de choisir une taille elle est en conformité avec son corps. باش ما تبداش حاجه vulgaire وما تبداش حاجه صغيره تبدا حاجه كما قالت هي elle veut une augmentation moyenne والبدن نتاعها يقبلها بصفه عاديه. كلمت ديريكتومون مريم وهي كلمت الدكتور بلتي والحمد لله وافق وكلمنا ديريكت. حبينا نوريوكم لافون ابري اما كيما تعرفوا سي با بوسيبل. شحالك اهلا دالي سافا شحالك لاباس الحمد لله عايشك تشرفت عايشك عسلامة دوسة سافا شحالك مريم يا مريم راني تشويت قلت لك تشويت قلت لك ماهيش سهلة راه والله قلت لك ماهيش سهلة حتى تعرف
شويت من البارح نسال عليك. ليه خاطر انا البارح نصور في اضحك معنا ما نجمتش، اما قعدت نتبع فيك ونكلم في الاولاد في مالك وفي محمد ونكلم في دكتور بالتي نقول له اسكو سا سي بيان باسي تو بون. قعدت حتى تبعتك معناتها من الاول كي دخلت حتى في وسط الاوبيراسيون تبعتك وحتى كي خرجت وكل شيء وصيت عليك ليزانفيرميير وحقت له بيك بالكدا بالكدا يعطيهم الصحه. يعطيهم الصحه. باهي ريغارد بفضلك ليا مزيان. عايشك نسيت. ايكوت باهي اجا دليل نفسرلك شويه. ريت هذا حسي له أغز الفارماسيان حط كل شيء. يفو سويفر دوساف لازمك تطبق بالحق شنو قال الفارماسيان. ريت حط لك كابتين باغ اكزومبل. ريت هذا نتاع هذا سي ان انتي دولور باغ اكزومبل. نسري حتى كان توجعت على الاخر احمل واصبر خذ كان كابتين كهو. يفو با جوي افيك لي ميديكامون. باهي تخمل باهي دونك هذايا إنيبريكس هذايا وحده كهو في النهار بوندون 6 جور هكا تفصل عايشك. Donc, c'est un antibiotique donc 2 fois par jour. D'accord. عطيني هذوما يبداو ريت هذوما خذينا لكم 2 باكي 3 fois par jour. لازمك تكمل التريتمون تاعك حتى الاخر فا با جوي. وهذايا بانادول تاخذه مع الترامال، اما هذا عندك الحق فيه 3 fois par jour. فهمت 3 fois par jour يهبط لك الدولور على الاخر. اوكي. وهذايا عايشك وهذايا سي اون كريم انتي سيكاتريس. هذه من بعد تعملها تخلي شويه الجرح يعمل من بعد تعملها. فهمت عايش. دونك il faut bien suivre le traitement. عايش مزيان انت. اسمعني وليت نعرف بيبيسيتي نتاع الدويات انا يا اخي المال. ها اللي يسمع يقول سبونسور الدويات معنا. مسكينه في بالي سويت عايش في بالي جو سوي او كورون. كيما قلت لك تبعتك من الاول للاخر. عايشك مريومتي ربي يفضلك. باهي زيد ملاقة ترتاح شوية ومن بعد تنسل عليك بالتليفون هكا. فهمت؟ باهي عايشك مريوم. عليك عايشك ميرسي بوكو. ا توت الور. عايشك نعم بوزينك. عايشك يا مزيانتي. عايشك دساف ميرسي. عايشك باي ميرسي بوكو. بعد العملية مشيت الأمور كما نحب وأنا مرتاحة في الغاب على الآخر. نشكر برشا دكتور وليد بالتي ونقول له ميرسي بوكو وفرانشمون عطيت فيه كونفيونس وانا فرحانه على الاخر.